السلام عليكم، معكم اخوكم خالد من قناة خالد لد. فيديو اليوم معلومات وتطبيقها الحلقة الثانية. إذا ما تعرف هذه السلسلة أو ما تعرف فكرة الفيديو وما تعرف شيء عن الفيديو كذا جاي، المهم الفيديو عبارة عن إيش؟ السلسلة أنا مسويها بالقناة قبل شهرين أو شهر ما أدري بالضبط. الزبدة معلومات، يعني راح أجيب معلومات وأطبقها، فيعني حاولت قدر المستطاع إني أقتني لكم أحسن شيء موجود من المعلومات. وطبعا اليوم جايب عندي أشياء فمعلومات بقراها لكم وبطبقها بنفس الوقت، وبنشوف اذا هذه المعلومات صحيحه او لا. فاذا ما شفت الفيديو الاول راح شفت او تلقى الرابط موجود بصندوق الوصف. واللي يتذكرون الحلقه الاولى كانت كل المعلومات صحيحه، ونشوف هذه الحلقه اذا كل المعلومات صحيحه او لا. فبسم الله نبدا مع اول معلومه. طيب المعلومه الاولى تقول: هل تعلم ان فقاعات الصابون لا تنفجر اذا لامست اي شيء صوف؟ بمعنى اوضح هذه، معليش على العلبه الطفوليه بس ما لقيت الا هذا النوع. فالحين بتجرب ونشوف تنفجر بالصوف ولا ما تنفجر. جبت جلاف الصوف او قفازات الصوف، كني في القطب الجنوبي على هالقفازات، بس يلا. ومو شرط قفازات، عادي اي شيء صوف. فانا جبت تيشيرت وبجرب اشوف اذا تضبط عليه او لا. يلا اوكي، مثل ما تشوفين ما قاعده تنفجر. طيب مثل ما شفنا المعلومة الأولى صحيحة. صراحة أنا أول مرة يعني أدري، أول مرة أجرب شيء مذهل، جربوها بنفسكم. المعلومة الثانية تقول: هل تعلم أنك تستطيع أن تفجر بالونة بقشر برتقال؟ صراحة شيء غريب وما أظن يضبط أصلا، لازم نجرب. بالونة وبرتقالة، لا هم ما يبون برتقال، يبون قشر برتقالة. فسكينة، الصغار ما يصلح يستخدمون السكينة في البيت، فالحين بجيب قشر برتقالة وبجرب. هذا القشر، بسم الله. ما قاعد يصير شيء، قاعد ينزل لنا عصير برتقال بس. اتوقع هذه حركة للي بيفتحون مع العصيرات. المهم اللي يبي عصير برتقال يتفضل معانا. والله معليش بس اظن اني ما عرفت لها، لان انا شايف فيديو للمعلومة هذه ومطبقينها ناس. بحط لكم الفيديو اذا قدرت، اللي هو تطبيق للمعلومة هذه. اوكي هذه معلومة ما ضبطت معي، فنقول المعلومة الثالثة تقول انك تقدر تشعل الشمعة بعد ما تطفيها من دخانها. يعني من المتعارف عليه لما نطفي الشمعة كذا يطلع دخان، فانت تقدر تشغل الشمعة مرة ثانية من خلال هذا الدخان اللي قاعد الزبدة اشوفه. فجبت شمعة، ترارارا، جبت هذا الشيء اللي اوكي. لو تدرين عن كثر الحنين. فالمعلومة تقول انك لما تجي توفي الشمعة تطفي، صح؟ اكيد تطفي. طيب الحين بتجرب المعلومة، فقربت الزوم كذا عشان بس يبين الدخان عندكم. الحين بشغل الشمعة. اوكي بسم الله. اوكي قدرنا نسويها من اول مرة، فالحين بتجرب المرة الثانية. مرة خطير معلومة. فهذه المعلومة الثالثة طلعت صحيحة، وننتقل للمعلومة الرابعة. المعلومة الرابعة تقول، لا هي ما تتكلم، كيف معلومة تتكلم؟ أنا السماجة. المهم هل تعلم أنك إذا غليت الماء قبل وضعه بالفليزر وتجميده سيصبح شفاف، عكس الماء العادي الذي سيصبح أبيض. طبعا لو تلاحظون بعض الأيام ثلج بالفليزر حقكم يصير فيه كذا لون أبيض خفيف، وبعض المرات لا يصير كذا شفاف مرة، ثلج طبيعي. التفسير العلمي لهذه الطريقة ما أدري كيف أشرح لك. الزبدة تبي ثلج شفاف، أغلي موية بعدين حطه في المكعبات وحطه في الفليزر، هذا بيصير شفاف. إذا موية بارد أو موية عادي كذا يعني بارودته عادية راح يصير فيه كذا شوي أبيض. فالحين نجرب ونشوف. طيب أنا جبت موية مغلية، هذه قاعدة أدخن، الله يهديها. لا أنسى. بحط المويه المغليه بالحبتين هذه او 4 حبات. بحط هذه المويه عاديه البارده، مو بارده يعني متوسطه البروده، بحطها بالاربعه ونشوف الفرق. فالحين بحط بسم الله. لازم اذا بتكبون مويه حاره او اي شيء حار تقولون بسم الله، يعني بكل الاحوال انتم تقولوا بسم الله. ما ادري كيف اكره الحركه هذه. هذا اللي من عنده ال4 حبات اللي عنده هذه بارده والهناك مغليه. حلو. فالحين بنروح نحطها بالفريزر، 4 حبات هنا 4 حبات هنا، وبحطهم بالفريزر. نرجع لكم اذا تجمدت مره ويلا.
طيب اهلا بكم من جديد اعزائي المشاهدين. جيتكم بعد 8 ساعات وراح نشوف الثلج الحين. طبعا مثل ما قلت لكم قبل، اللي من الجهه هذه المويه بارده، من الجهه هذه المويه المغليه. فانا اشوف انه صراحه كلهم فيهم ابيض شوي. طيب ما نقدر نحكم كذا وهي بفكها. راح احطه في الكاسه هذه، حلو، اللي هو من الجهه هذه، وهذا اللي هو المويه المغليه راح احطه في الكاسه هذه. ما ادري الصراحه، انا اشوفهم كلهم فيهم ابيض، او في يمكن تجربتنا طلعت خاطئه، بس البارد يمكن بياضه اقوى شوي. فهذه المعلومه الرابعه خاطئه. خلاص هذه كانت اخر معلومه وخلصنا. وبكذا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله يا رب عجبكم. ما سويت لها الفيديو الا عشان يعجبكم. لما زاد تفاعلكم زادت الفيديوهات الزينه والحلوه. مره واثق من نفسي قاعد اقول الفيديوهات زينه. اقصد انه يزيد الجهد، يزيد اني اتعب على الفيديو واخليه يطلع لكم بشكل مناسب. وان شاء الله المعلومات عجبتكم. كذا وصلنا لنهايه الفيديو. لا تنسى تصلي على الرسول قبل ما تسكر المقطع. اللهم صل وسلم عليه. ولا تنسى اللايك. فبس السلام عليكم.